السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الرغيفه اللي كتجي محمرة ومقرمشه وعامره بالحشوه. هاد الرغيفه كتجي لذيذة بزاف وتقدروا ديروها في رمضان او لا بلا رمضان، فما تتحتاجش منا بزاف ديال المكونات. نبداو على بركة الله. الطريقة ديال التحضير والمكونات: غادي نحتاجو العجين ديالنا، جوج زلايف ديال الفرص، زلافه ديال الفينو، معلقه صغيرة ديال الملحة، ومعلقة صغيرة ديال خميره الخبز، ومعلقة كبيرة ديال سكر سنيده. غادي نعجنوهم بالماء يكون شوية دافي لحقاش دابا الحال بارد. غادي نعلقوا العجين ديالنا مزيان كيف ما كتشوفوا، ومن بعد غادي نقسموها الكويرات. هنايا درت 6 ديال الكرات. غادي ندهنوا اي صفيحه عندنا وغادي نحطوا فيها دوك الكويرات اللي شكلنا كيف ما كتشوفوا. غادي.